جبت لكم فيديو ديال الجزائريين كيبوسوا يد ملكنا الراحل الحسن الثاني رحمه الله بالصوت والصوره سنه 1980 عندما زار الجزائر. قد وقف عشرات الآلاف من أبناء الجزائر في انتظار وصول الباخرة الملكية وفي انتظار وصول صاحب الجلالة لتحية جلالته وللترحيب بجلالته على أرض الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. حسن الثاني اللهم بارك عنده واحد الهيبه. كان تيعجبني في دوك les interviews تاعو مع دوك les Français، تخيل مع انت فرنساوي تيسكتك. اللهم بارك اخويا، اللهم بارك. الحسن الثاني رحمه الله. هادي هذا هو المثل الحقيقي تاع كل معاهم وحجي معاهم والله. وصاحب الجلالة الملك الحسن الثاني نصره الله يرد بيديه. وصاحب الجلالة الملك الحسن الثاني نصره الله يرد بيديه. كان جاب لهم معلم جورج بورج يامة العز، كان ما كان يجي عندهم، راه هو اللي دار معاهم المزيان، راه حنا درنا مزيان مع الجزائر يامة العز المعلم. يديه الكريمتين على تحايا المغرب اللي كاينه ديما مغرب، احنا اللي كاينين وما كاين ما احسن. أبناء الشعب الجزائري الشقيق. نسى بنادم خيرنا، نسيتي خيرنا. شو على هيبه، شو على هيبه، شو اللهم بارك.